الله يمسيكم بالخير. بتعرفوا ايش هاد؟ هاد قمح اخضر محروق على النتش، يعني بقطعوه سنابل وبحرقوه على النتش، بعدين بفركوه وبنظفوه إذا كان في تراب أو أي شي، بنظفوه منيح منيح وبيعملوا منه الفريكي. بتاكل أخضر، أنا شخصيا كثير بحبه أخضر، وطعمه كثير حلو، وطعمة الدخن فيه مدخن طبيعي كثير كثير زاكي. احنا بنسميه فريتشي. بنعمل شكلين، شكل حب بضل حب كامل أو مكسور شوي صغيرة، وبنعمل منه كمان شوربة ناعمة، بتفلفل حب وبتفلفل خشن، وبنعمل منه شوربة ناعمة. وفي ناس كمان بتحط منه مع الرز في المحاشي، بيطلع كثير زاكي. وكمان بنحشى فيه الدجاج أو الحمام. احنا والله هاي هيك استعمالاته، اللي عنده استعمال ثاني للفريكي يحكي لنا.